الخير عليكم حبايبي، كيف حالكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا كويسين بخير. تعالوا مع بعضنا نديروا كريب شاورما الدجاج والخضروات. عندي معنا في طنجرة حطينا شوية زيت ودجاج بانيه قطعته كله بالطول، وبصلة حتى هي شرائح، وطماطم شرائح، فلفل حلو شرائح الوان، وشوية توم وملح وفلفل اكحل وبزار اللي هو الكركم، وشوية بهارات الدجاج. نقلبوهم كله ني في ني. بحتوا هنا طبعا انا ما ضفتش مية لان الدجاج والخضره يطلعوا في مية. صيبت على نار هادية لعند ما طاب. انا ضفت فحمه وحطيت عليها شوية زيت وغطيتها. ممكن حتى تديروا في مقلايه، يعني مش شرط طنجره. المهم انا جهزت الكريب، نزلت لكم تقريبا في فيديو من قبل، وكان تبوا الطريقة ننزلها لكم اخرى. حطيت طبعا هنا الخلطة بتاع شاورما الدجاج والإضافات. طبعا كان تبوا تحطوا مثلا الكاتشب، تحطوا مايونيز، التومية، بطاطا مقلية، مخلل خيار، كيف ما تحبوا عادي. أنا خليتها بالشاورما الدجاج، ما درتش أي إضافة. المهم بعدين أنا في طاجين على الغاز دهنت شوية زيت وممكن حتى سمن، وحطيت الكريب كله ونقلبوه في جميع الاتجاهات على نار وسط لعند ما يطيب. هيك طاب عندنا. كنت مجهزة بطاطا مقلية وعصير برتقال. إن شاء الله حبايبي الفيديو يعجبكم، استنى في تعليقاتكم الحلوة، ونشوفكم بعدين اليوم في فيديو يهبل.